أهلا وسهلا بكم برحلة جديدة إلى جزيرة بروتشيدا الإيطالية. لو كان عندكم مجال يوم واحد فقط وحبيتوا تشوفون مكان غير نابولي لكن قريب عليها، فبهذا الفيديو راح أخذكم على جزيرة إيطالية كلش قريبة على نابولي، والرحلة كلها راح تكون رخيصة من ناحية التكاليف، لأن كل اللي تحتاجوه هو مبلغ النقل والأكل، وما تحتاجون شركة أو دليل سياحي أو ما شابه ذلك. وبناء على طلبكم راح أحاول أذكر لكم الأسعار بكل الفيديوهات الجاية. جراتسي. بالبداية أخذنا المترو L2 من محطة قطار نابولي الرئيسية إلى محطة بوتزولي سولفاتارا. هاي الرحلة بها 9 محطات توقف وتطول 40 دقيقة. أما سعر التيكت فهو 2 يورو و60 سنت للشخص الواحد. بعد ما توصلون لازم تمشون في المسافة يلا توصلون المكان اللي بيه الفيري، لأن محطة القطار صايرة خارج وسط المدينة. من توصلون هناك تشترون تيكت مال الفيري اللي يوديكم لجزيرة بروتشيدا من هذا المكان. تشترون التيكت من محل هنا اسمه كاريمار، ومن هنا تطلعون تاخذون هاي الفيري وتعبرون على الجهة الثانية. يعني هسه نشتري التيكت ونروح. التكلفة مال الفيري 12 يورو 50 سنت. طبعا كلش كبير، بيه حمامات، بيه كافتريا، بيه اماكن قاعدة. والرحلة راح تطول بين نص ساعة إلى ساعة حسب نوع الفيري والأجواء. أصلا الركوب على متن الفيري هذا هو سفرة بحاله. وصلنا الآن إلى جزيرة بروتشيدا يا أخي، مكان من الأحلام. اللحظات الأولى هيك تحس نفسك يعني بحلم، والله مو حقيقة. وبما أنه هي جزيرة فردنا نروح المكان بشاطئ ونروح نسبح بيه، فلقينا مكان اسمه سبياجيا دي سيلورينزا، وطلع عندي بالخرائط 8 دقائق مشي من الفيري، وظلينا نمشي وكل شيء ماكو. طلع الجوجل مابس مشينا بالاتجاه الغلط. يابا ثواني رأيك يهمني، شنو رأيك بهاي المكان؟ والله ساحر، مكان جميل حلو، أحلى من الطبيعة يعني بعد. لا والله، وهذا الهواء النقي خبل. بس على الأقل خلانا نشوف الشوارع الخلفية وحدائق الليمون بهاي الجزيرة. واحدة من الشغلات اللي قفلنا عليها حرفيا هي إيجار الليمون هنا اللي بالحدائق. وكذلك شفنا اللي عنده سيارة كبيرة هنا يبتلي. هذا الترافيك لايت خليه حتى تفوت سيارات من هذا الشارع الضيق. عندكم راية حتى تشوف الجاي هنا وهنا. بعدين رجعنا بنفس الطريق لنقطة البداية لأن أيسنا، ومن هناك أخذنا يمين بدال هالفرة مع جوجل مابس، ومباشرة لقينا الشاطئ. أول ما توصلون الجزيرة أكو على اليمين مباشرة فد بيتش موجود هنا، كلش هادئ نوعا ما، موجود هنا بمطعم. تجي تذب غراضك هنا، تبدل ملابسك وتروح تسبح. هاي اليوم أول مرة أسبح جولي بالبحر، عمرها صار 15 شهر. الحمد لله التجربة كانت كلش حلوة وكلش تونسنا هنا، واحد ياخذ راحته، ما يعني ماكو هواي سواح، نوعا ما هادئ يعني مثل ما قلت لكم. فحلوة، خوش محطة توقف هنا سوينا. والمكان مشهورة به جزيرة وصاير من الجهة الثانية، يبعد ربع ساعة مشي فقط أو 8 دقائق بالسيارة. كنت أتمنى أشوفكم المكان الحقيقي وأصور لكم منه، بس ما صار نصيب. لكن إذا كان عندكم وقت فلا تنسون الجانب الثاني من الجزيرة. بس هنا هاي بروتشيدا، يعني هاي الجزيرة الموجودة هنا كلها ألوان، تحسها عالم ثاني بصراحة. يعني هسه أنا أحاول أستكشف منها قد ما أقدر حتى قبل أن نرجع يعني بالسفينة على نابولي هناك. يعني والله بصراحة أنا دا أفكر إنه ليش حجزت بنابولي وما حجزت هنا. يعني لو تحجزون هنا كسكن وتروحون يوميا على نابولي، تاخذوا لكم فرة وترجعون هنا، راح تتونسون أكثر. أما من ناحية الرجوع إلى نابولي فتقدرون ترجعون بنفس الطريق، ومن هناك تاخذون القطار المدينة، أو أكو رحلات توديكم مدينة نابولي مباشرة، والأسعار تتراوح من شركة إلى أخرى، والخيار لكم. إن شاء الله تكونوا استفاديتوا ولو بشي بسيط، وإذا عندكم أي استفسار أنا حاضر. اشتركوا بالقناة ونشوفكم بالفيديوهات الجاية.